ازيكم جميعا عاملين ايه؟ النهارده الفيديو هيكون عن انواع الناس لما بتيجي تكلم مامتها في التليفون. خلينا نشوف الانواع دي وارجع لكم بعد الفيديو. بس قبل ما نبدا الفيديو، لو انتوا كنتوا جداد ولاول مره بتشوفوا الفيديو بتاعي، ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب، تدوسوا على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو عشان يوصلكم كل جديد. وكمان لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك. وبس خلينا نشوف الفيديو وبعد الفيديو هرجع لكم. بنات، النهارده كان اخر يوم امتحانات. بجد مبسوطه جدا جدا جدا. الحمد لله يا رب ان احنا خلصنا امتحانات. بجد انا خلصت. والله الحمد لله الحمد لله خلصناها. اخيرا خلصنا اصلا من الامتحانات دي. والله امتحانات كانت زي الزفت. الحمد لله ان احنا خلصنا منها. بقول لكم ايه يا بنات، ما تيجوا نخرج النهارده بما اننا يعني خلصنا امتحانات وكده. فكره حلوه. فكره حلوه جدا على فكره. طب ماشي، يلا يا جماعه، يلا بينا نخرج دلوقتي. يلا ماشي نخرج. بس انا عن نفسي موافقه ان احنا نخرج، بس معرفش ماما هتوافق ولا لا. فثانيه معلش بس اتصل بيها، لانه لو هي موافقتش خلاص مش هخرج معاكم. طيب اوكي. وانا كمان هتصل بماما. انا كمان هتصل بماما. ممكن سؤال بس، يعني انتوا تتصلوا بمامتكم ليه؟ يعني انا مش فاهمه. يعني يلا نخرج وخلاص، مش لازم يعني تتصلوا بمامتكم. لا معلش، ما هو انا لازم اتصل بماما واشوفها الاول. ثانيه. براحتكم. الو يا ماما، ازيك عامله ايه؟ الحمد لله يا ماما الحمد لله. يا ماما الامتحان كان حلو قوي النهارده. انتي عارفه يا ماما انا عرفت احل في الامتحان النهارده ليه؟ عشان دعواتك ليا يا ماما، ربنا يخليكي ليا يا رب. ماما بس ممكن اطلب منك طلب؟ هو انا ينفع اخرج مع صاحباتي؟ ماشي يا ماما، ربنا يخليكي ليا يا ماما. شكرا قوي يا ماما. ماشي يا ماما، يلا خدي بالك من نفسك. ماشي يا ماما ماشي يا ماما. لا اله الا الله. مع السلامه. ايوه ماما، بقولك ايه، عايزه اخرج مع صحباتي النهارده. ماشي يا ماما. شكرا يا ماما. مع السلامه مع السلامه. هخرج معاكم يا بنات. خلاص يا جماعه انا هخرج معاكم. الو. انا هخرج مع صحباتي ماشي. انا بس بقولك يعني عشان تبقى عارفه. يلا سلام سلام. بس عشان اكون عرفتها ما تبقاش ليها حجه. شفتيها كلمت مامتها ازاي؟ ايوه يا ماما انا هخرج، انا بس بقولك راحت قافله. ايه ده؟ افرضي يعني مامتها مثلا ما كانتش موافقه، مش تاخد رايها الاول؟ لا هو غصب، انا بس هخرج، بس يعني بقولك كده عشان تبقي عارفه. اسكوتي، ده كويس اصلا ان هي بتكلم مامتها. كويس. انتي عارفه بقى، عارفه البت شاهيناز اصلا لما مامتها بتتصل بيها مش بترد اصلا. معقول؟ فدي كويس اصلا ان هي اتصلت. ايه ده؟ تتصل بيا ليه دي دلوقتي؟ مش رد عليكي. هو مين اللي بيتصل بيكي؟ واحده صاحبتنا ايه بس؟ دي ماما. شفتي مش قلتلك؟ لا، وارد عليها ليه اصلا؟ انا قاعده معاها ليل نهار في البيت، كمان تعرفني وتتصل بيها وانا بره؟ لا طبعا ما ردش عليها. ايه ده؟ لا طبعا. اوف، مين تاني؟ مين اللي بيتصل بيكي تاني؟ ماما برضو؟ ما تردي عليها. لا ده المرة دي مي صاحبتنا. الو يا مي يا حبيبة قلبي، ازيك عاملة ايه؟
عاملة ايه؟ اخبارك؟ عملتي ايه في الامتحان؟ لا احكيلي عملتي ايه؟ قولي. لا عادي، احنا قاعدين كده بس يعني صاحبتنا ترد عليها وتبقى زي السمنة على العسل معاها ومامتها ما تردش عليها؟ شفتي؟ مش انا قلتلك؟ طيب يلا بقى نخرج ولا ايه؟ لحسن احنا كده بقالنا كتير واقفين هنا وتأخرنا قوي. يلا بقى يا جماعة. يا جماعة يلا بقى، انا اصلا مخنوقة من الفصل، يعني احنا هنفضل قاعدين في الفصل كده كتير، مش خلصنا امتحان. يلا بقى يلا نخرج يلا. ايوه حبيبتي والله يا ريم، حبيبتي والله. اه طب بقولك يا ريم، عشان احنا بس ماشيين، هبقى اكلمك بعدين. يلا يا حبيبتي، يلا سلام. ماشي يلا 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 كده يكون خلص الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. انا عملت الفيديو ده ليه؟ لانه انا عايزه اقول انه في ناس مثلا مامتها بتتصل بيها او كده مش بترد او بتتضايق او كذا او كذا، فانا بقول انه لا، لما مامتكم تتصل بيكم ردوا عليها وكلموها كويس وعملوها حلو، لانه الام مش هتتعوض، ولانه اولا كمان الجنه تحت اقدام الامهات، ولازم ان انتوا تكلموها حلو وتعاملوها كويس وتخلوها ترضى عنكم، علشان برضو رضا الام من رضا الرب. فلازم تعاملوا مامتكم كويس، لانه مامتكم خايفه عليكم ومامتكم عايزه مصلحتكم. مش هتلاقوا اي حد في الدنيا ابدا غير الام هو اللي بيبقى خايف عليكم، هو اللي بيبقى عايز مصلحتكم. وحاولوا ان انتوا دايما تسعدوها، لان هي كمان بتحاول ان هي تسعدنا دايما. مهما كان، مهما كلنا عملنا، مش هنقدر ابدا ان احنا نوفي حق الام او حق امهاتنا كلنا، لانه الام نعمه كبيره قوي من عند ربنا. ده اللي انا حبيت اوصله لكم من الفيديو النهارده. بس شكرا لكم جدا وشكرا للمشاهده. وكمان عايزه اقول لكم تابعوني على كل السوشيال ميديا او مواقع التواصل الاجتماعي، سناب شات والفيسبوك وانستجرام وتويتر وميوزيكلي. كل اللينكات هتكون تحت في الديسكربشن بوكس. انتوا مش هتتعبوا نفسكم ابدا، مجرد بس تضغطوا على اللينك هيوديكم مباشره للبيج بتاعتي، تعملوا لي سواء فولو او اد او لايك او يعني اللي عندكم او فولو او اللي عندكم. كمان كل اسماء هتكون هنا على الشاشه. بس مش عايزه اطول عليكم اكتر من كده، ولو كان عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا له لايك. وبس شكرا لكم جدا وشكرا للمشاهده، مع السلامه.